السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ كلشي مزيان هانيين؟ كنتمنى ان تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم وتوحشت ندير معكم شي نهار. كيف ما كتشوفوا اخر فيديو كان ليا هو نهار السبت. ايوا غبرت عليكم، كنتمنى انكم نتوما تكونوا توحشتوني. اليوم نهار جديد وغنقدم معكم غنوجد معكم الغدا ديالي اليوم. كما كتشوفوا بقاو معايا باش تشوفوا شنو غندير في الغدا، شنو غنحضر. وفي هذا الاثناء ما تنساوش انكم ديروا لي ابوني للقناه ديالي، واللي مازال ما شارك عندي، وبالنسبه لي شارك شكرا بزاف. واللي كيخلي لي تعاليق زوينه وكيخلي لي لايك، كنتمنى انكم بارطاجيو فيديوهات ديالي مع عائلتكم وصحاباتكم، وكنتمنى انني نكون عند حسن الظن ديالكم. اسمحوا لي باقي حشمانه شويه ومازال ما متعوداش انني ندير فيديوهات. المهم بقاو معايا نوجد الغديوه ديالي. كما كتشوفوا اليوم غادي ندير واحد الطاجين ديال السرديل، وبقاو معايا باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير ديالو. كما كتشوفوا هذا هو السرديل ديالي. عندي واحد الكميه صغيره بحكم انني غير انا وولدي. غادي نجيبوا واحد البول باش نخلطوا المكونات. كما كتشوفوا السرديل، كما كتعرفوا ان السرديل كنديروا فيه جميع المكونات ديال العطريه. اول مكون اللي هو الكمون، عفوا صدتكم، الخرقوم، كنديرو التحميره كذلك، كنديرو لي بزار، كنديرو سكينجبير. تقريبا هادشي كله، هادشي اللي عندي كندير ليه مثلا معلقه، المهم على حسب القياس ديال الحوت اللي عندكم. واللي عنده القزبوري اليابس حتى هو يديرو، كيجي زوين فيه. حتى هو تيعطي واحد النسمه فيه زوينه. اللي عنده غير يديرو، انا ما عنديش هذا هي. كنديرو شويه ديال الزيت، غير الزيت ديال الطبخ العاديه، زيت المائده غير شويه، حيت باقي غادي نديرو الطاجين فيه الزيت. غنديرو شويه الملحه، شويه الملحه، وما بالنسبه للملون كندير شويه الملون ضروري، شويه غير بزيقه شويه كي راس المعلقه باش يعطي فيه اللون.
الثومه كنحكوها. الثومه كتجي زوينه، في ضروري يبدا الثومه الحوت، كاع المكونات مهمين الحوت كيعطيو نسمه زوينه. وكذلك الحامض. تقريبا جوج فصوص ديال الثومه حتى 3. القزبور تقريبا 2 معالق كبار ديال القزبور. واحد ديال ما عمرتهمش، تقريبا 2 معالق كبار ديال القزبور. واللي بيدير الهريسه يديرها، عندي ما يمكنش ندير الهريسه بالنسبه لولدي. نديرو عسل الحامض. تقريبا نص حامضه. الا طاح ليها كاع داك التفل ديالها ماشي مشكل، حتى انا في البابه ماشي مشكل، هي كتعرف الحوت نسمه زوين. نحيدو غير هاد العظيمات اللي طاحوا. كما كتشوفوا نشارك معكم ديالتي، كنتمنى انني نكون عند حسن الظن ديالكم، ما نكونش ثقيله عليكم ولا ندير شويه الماء وصافي. كنحركو نحطو القوام ديالنا. الا كاين كاع هذاك الخل ديال الحامض ديروه حتى هو. انا درت الحامض، اللي ما عندوش الحامض يدير غير الخل ديال الحامض اللي عنده. نديرو شويه ديال الماء، جات خاطره بزاف، شويه صافي. كما كتشوفوا هذه هي الطميره ديالي. كنديروا فيها الحوت هكا. شوفوا بحال الطريقه كنديروا الحوت هكا.
الحوت ديالي من بعد ما رقدته في القوان. غادي نخليه تقريبا نص ساعه باش يشرب القامه ديالو. في هذا الاثناء غادي نحضر الخضره، ما غاديش نكثر الخضره بزاف، غير شويه بالنسبه للبطاطا اللي كياكلوا الدراري الصغار، حيت هي اللي كياكل ولدي وبنيتي. المهم غادي وشي حاجه كثيره الخضره، حيت اصلا الحوت بالنسبه لي انا وخويا انا وولدي كافيني غير شويه البطاطا. وفي هذا الاثناء غادي نخليها تقريبا نص ساعه ما يشرب الاقامه. وبقاو معايا خوتي، غير نوجد الخضره نغسلهم يعني وهاني معاكم كتشوفوا. هذا هو الطاجين. اول حاجه كنديروها، قرب الكاميرا شويه، كندير خيزو هو الاول، هو اللي كيشد شي شويه الطياب باش ما يتحرق ليناش الحوت ديالنا. بحال هذا الشكل. الا عندكم قزبور عواد، قزبور ومعدنوس العويدات ديالهم، ولا العواد ديال السيبولات ولا شي حاجه، ممكن انكم ديروهم من التحت حتى هما كيهزوا شي شويه. كما كتشوفوا كنديروا نستفوهم بحال هذا الشكل. حتى مزيان الوليدات ياكلوه زوين. انا ما كنديروش، غير هو الا بغيت ندير دابا الحوت هكا ما عنديش هذوك العويدات، كندير نستف خيزو. ثاني حاجه كنستفو هو الجزر، عفوا هو البطاطس، ما كثرتهاش، درت غير كميه بطاطا وحده. صافي. صافي تاني حاجه كنستو هو الحوت. هذا الفيديو او تاني حاجه هو كنستفو الحوت بحال هاد الطريقه. كنبقاو معاه حتى كنستفوه كامل. كنحاولوا نقصوا منه الا كانت كثيره الشرموله فيه، كما كتشوفوا كنحاولوا نقصوها. بهذا الشكل. هكا كيجي الطاجين ديالي. عفوا غسلت يديا. بحال هكا حاولوا تستفوه، المهم الطريقه اللي عجبتكم. حاجه
حاجه اخرى اللي غادي ندير فيها هي اننا غادي نديرو مطيشه. ما غاديش نكثروها حيت ديجا نديروها بهذا الشكل هكا هكا هكا. وهادي غادي نديروها هنا في الوسط شفتو على هذا الشكل. والسفلى غادي نديروها طويله هكا. غادي نحاولوا غير نزوقو صافي. صافي بهذا الشكل. كما كتشوفوا غادي نزيدو فيها تقريبا هاد الجهد ديال مطشات الحك. انا كنعشق مطشات الحك في الطاجين. غنزيدو عليها شويه الماء، نزيدو عليها شويه الماء وشويه الملحه. شويه الملحه بالنسبه للخضره ديالنا باش تشربها. كنحركوها مزيان اصلا الحوت باقي غادي يطلق الماء. هاد المره غادي نديرو زيت العود. تقريبا جهد ديال معلقه كبيره حتى 2 معالق. المهم على حساب الرغبه ديالكم ديال شحال واش تبغيو بزيت العود في الطاجين ديال الحوت. صافي كنزيدوها من الفوق بحال هكا. هادشي اللي بقى نزيدو فيه شويه الماء شويه الماء. كما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل ديال الطبق ديالي من بعد ما كملت ليه التزيين بحال هكا كيجي هكا. المهم شاركت معكم غديوتي. غادي نردها دابا طيب. وبقاو معايا حتى يطيب الطاجين ديالي. وفي هذا الاثناء انا عاود نقول لكم ما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديوهات ديالي وتشوفوهم. وكنتمنى انهم يعجبوكم. هادشي اللي كاين من بعد ما الطاجين ديالي كما كتشوفوا طيب. غادي نشارك معكم واحد الوصفه ديال تطويل الشعر. هي عباره على فلفله كما كتشوفوا. غادي نقطع فلفله قطع صغيره جدا بحال هذا الشكل. كتليق تطويل الشعر كتعالجو. هي صراحه زوينه ومجربه.
كما كتشوفوا كنقطع الفلفله بهذه الطريقه، بهذا تكون غير رقيقه بحال هكا. جربوها البنات. نقطعوها، المهم كميه قليله ماشي ما تكثروهاش تاني. بحال هذا الشكل، بحال هكا، وهي زوينه كتطول الشعر كتحافظ عليه متقصرش الشعر. المهم كما كتشوفوا كاينين بزاف البنات كيطبخوها مع شويه الماء باش تحيد داك الماء ديالها. انا ما كنديرش ليها الماء، انا كندير الفلفله نيشان كنديرها مع زيت العود كما كتشوفوا. غنديروها في قنينه بحال هكا. هذا الشكل. المهم انا ما كثرتهاش، كنزيدو عليها الزيت. المهم كتزيدي عليها الزيت بحال هكا. المهم حتى كتغطيها بحال هكا. كديري ليها فيلم اليمونتير وكتخليها لمده تقريبا اسبوع شي بلاصه ما يدخلش الهواء، ما يدخلهاش الهواء بحال هكا. المهم باش الا كانت هاد الغطايه ماشي زكيه صافي كتخليها كتجي بحال هاد الطريقه، كتحطيها في الظل لمده تقريبا اسبوع. المهم حتى كتطلق مزيان صافي. ملي كتطلق المهم الا بغيتي ديريها للدهن اليومي تقريبا يوميا، كتخليها حتى تنزل الفلفله لتحت وكدهني بديك الزيت الفوقانيه. ولكن انا بالنسبه كناخذها بحال هكا. ولا بغيتي تمشي للحمام كتشقيها مزيان وديريها ماساج تقريبا لمده 5 دقائق حتى 10 دقائق في راسك، شي حتى يدير لك ماساج دهنيها. ولا بغيتي تمشي للحمام كيف ما قلت لك غتنقزيها مزيان باش الفلفله ديالك كتكون طابت في هذيك الزيت، كتختار كتولي الزيت ديالها خاطره، كتولي حتى داك التفل ديال الفلفله كتديريه في شعرك. وبالنسبه الى بغيتي ديريها للدهن اليومي عادي ماشي يوميا نهاريا نهار لا من غير الحمام، كتنخضيها وكتخليها حتى كتنزل هذاك التفل لتحت وكتستغير الزيت وكتشقي بها راسك شويه باش تمشط شعرك ولا شي حاجه. المهم هكا كنجي هكا كتكون الشكل ديالها. كديريها كما قلت لك لمده اسبوع حتى 10 ايام. هاني البنات مشي جبت لكم هاد اللي عندي ديجا كما كتشوفوا كيكون الشكل ديالها على هذا الشكل. دابا هادي تقريبا عندي شي شهرين ولا شي شهر شي 4 شهور. المهم خليتها من بعد. دابا انا هادي الا بغيت نمشي للحمام كنشدها وكنخدها مزيان بحال هكا شي كيبلا الشكل ديالها ولات خاطره. كندهنها لشعري وكنمسيها تقريبا لمده 5 حتى 10 دقائق وكنخليها تقريبا ساعه ما بين ما كتدخلي الحمام كتحكي وكتخليه تغسلي شعرك. ومن الاحسن مثلا الا دخلتي للحمام ديري واحد الحمام الماريه ديال فوطه ديريها في الماء السخون وديريها على راسك وديري عليها في ميكا وهو كيجي زوينه تداوي حتى الزغبه ديال الشعر حتى الزغبه كتداويها. المهم هي مجربه بزاف الناس جربوها ولاقت ليهم. والمهم
كيجي الشكل ديالها على هذا بحال هكا. الا بغيتي كي قلت لك الا قدامت، المهم انا كنخضعها هكا. الا بغيتي تشق بها شهر الا نمشي للحمام. دابا هادي ما بقاتش الاستعمال ديالي اليومي، حيت كانت في الاول ما كانتش خاطره بحال هكا، كانت غير شويه. المهم كنت كنجي لها بحال كنخضعها بحال هكا في اليامات العاديه، وكنخليها بحال هكا حتى كيتستف لتحت، وكنشد غير هذاك الزيت الفوقانيه كندهن بها شعري وكنمشطو. هادشي في اليامات العاديه. المهم ريحتها ماشي شي ريحه خايبه، ريحه زوينه. المهم ريحه الفلفله عاديه عادي. شفتوا كي كيكون الشكل ديالها. المهم غنسميو هادي زيت الفلفله. المهم كنتمنى انا الوصفه ديال يعني الشعر، العنايه بالشعر تعجبكم وتجربوها، والله الا زوينه. المهم مجربه بزاف الناس جربوها لاقت ليهم. المهم انا كنديرها وزوينه. كما كتشوفوا الطاجين ديالي قرب غادي نديرو ليه بحال هكا باش ما يفيتش. نحط القمه. المهم كما قلت لكم هذا هو الشكل ديالها. المهم هذه كتخليوها كي قلت لكم 15 يوم سيمانه حتى 10 ايام 15 يوم اللي بغيتو، باش ما خليتوها اكثر باش ما كطيب لكم هذيك الفلفله وكتهرى. المهم مره هزوها ونخدوها بحال هكا، مره نهزوها ونخدوها هكا، نفسوا عليها وردوها. هي درنا ليها داك الفيلم المونطير باش ما يدخلش ليها الهواء، باش ما يتكونوش فيها البكتيريات. المهم هذا مكان. المهم بقاو معايا حتى يوجد الطاجين ديالي اللي حضرته لهدايا، وهانتوما معايا. وفي هذه الاثناء كنتمنى كي قلت لكم انكم ديروا لي ابوني، وما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وما تبخلوش عليا باللايكات. واش غنقول لكم، شكرا بزاف للناس اللي كيدخلوا عندي القناه وكيخليو لي كومونتير زوين. شكرا بزاف لله يخطيكم. وكنتمنى القناه ديالنا انها توصل تكمل 1000 ابوني، وكنتمنى انكم بارطاجيوها كي قلت لكم مع صحابكم باش نكملوا 1000 ابوني. وان شاء الله يكونوا فيديوهات زوينين وجداد. ايوا اش نقول لكم، بزاف الحوايج كاينين ما يتقالوا، مع الوقت غادي نقولهم وشاركهم معكم. بزاف الحوايج اللي محتاجه نشد الكاميرا ونبقى نعاودهم نهضر كيف كنهضر بلا كاميرا، كنبقى كنهضر غير بوحدي كنتعاود غير مع راسي. كاين شي حوايج ما كيقدرش بنادم يقولهم اون فاس مع شي حد، شي حد حتى تيكون الواحد بوحدو. المهم ان شاء الله غادي يجي هذا النهار وانا رجعت لكم البنات من بعد ما وجدنا الطاجين ديالي. وجد ليا كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو. ها هو الطاجين ديالي كيجي رائع وزوين وناشف. من ما خليت فيه صراحه الله، خليت فيه شويه ليدم كما كتشوفوا هو الجنات على ود باش نغمس لبنتي ولا ولدي على بنتي بزاف. ايوا كما كتشوفوا شاركت معكم اليوم الغدا ديالي وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. كما كتشوفوا هذا هو الطاجين ديالي اللي غنتغدى به انا وولدي. غادي نستنى حتى يجي من المدرسه ونتغدى انا وياه. ودابا غنقول لكم بسلامه الى فيديو اخر ان شاء الله، الى اللقاء. وما تنساوش انكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر. كنتمنى انه يعجبكم. يلا البنات بسلامه عليكم.